السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة ياسين سبورتس. قبل بداية الفيديو أتمنى أن تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس ووضع زر اللايك ليصلكم كل ما هو جديد. هيا لنبدأ. جدول مباريات الدوري الألماني الجولة 12. مباريات يوم الجمعة 28 نوفمبر 2025. بوروسيا مونشنغلادباخ في مواجهة لايبزيغ على الساعة 8:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 9:30 بتوقيت مصر، والساعة 10:30 بتوقيت السعودية على ملعب بوروسيا مونشنغلادباخ. مباريات يوم السبت 29 نوفمبر 2025. بايرن ميونخ في مواجهة سانت باولي على الساعة 3:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 4:30 بتوقيت مصر، والساعة 5:30 بتوقيت السعودية على ملعب بايرن ميونخ. هوفنهايم في مواجهة أوكسبورغ على الساعة 3:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 4:30 بتوقيت مصر، والساعة 5:30 بتوقيت السعودية على ملعب هوفنهايم. أونيون برلين في مواجهة هايدنهايم على الساعة 3:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 4:30 بتوقيت مصر، والساعة 5:30 بتوقيت السعودية على ملعب أونيون برلين. فيردر بريمن في مواجهة كولن على الساعة 3:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 4:30 بتوقيت مصر، والساعة 5:30 بتوقيت السعودية على ملعب فيردر بريمن. باير ليفركوزن في مواجهة بوروسيا دورتموند على الساعة 6:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 7:30 بتوقيت مصر، والساعة 8:30 بتوقيت السعودية على ملعب باير ليفركوزن. مباريات يوم الأحد 30 نوفمبر 2025. هامبورغ في مواجهة شتوتغارت على الساعة 3:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، والساعة 4:30 بتوقيت مصر، والساعة 5:30 بتوقيت السعودية على ملعب هامبورغ. أينتراخت فرانكفورت في مواجهة فولفسبورغ على الساعة 5:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، الساعة 6:30 بتوقيت مصر، والساعة 7:30 بتوقيت السعودية على ملعب أينتراخت فرانكفورت. فرايبورغ في مواجهة ماينتس على الساعة 7:30 بتوقيت المغرب الجزائر وتونس، الساعة 8:30 بتوقيت مصر، الساعة 9:30 بتوقيت السعودية على ملعب فرايبورغ. إذا وصلنا إلى نهاية الفيديو، أتمنى أن تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس ووضع زر اللايك ليصلكم كل ما هو جديد. شكرا وإلى اللقاء.